اهلا وسهلا بكل المتابعين الكرام. النهارده معانا 3 جنسيات او في 3 جنسيات تم استثنائهم والسماح ليهم بالتمديد والبقاء في المملكة خلال موسم الحج، كل حسب تاريخ صلاحية التأشيرة بتاعته. وكمان في استثناء لبعض الحالات من جنسية معينة، وكمان في رسالة بتوصل لبعض المقيمين هقول لك تعمل ايه لما توصلك علشان ما تقعش في مشكلة وتسبب لك مشكلة بعد كده. فتعالوا نعرف التفاصيل، ولكن في البداية ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد أول بأول. في البداية تعالوا نشوف موضوع الرسالة ده، إنه بتيجي ليك رسالة، والرسالة دي بتقول لك إن عليك بلاغ، ولازم الشخص اللي عامل فيك البلاغ ده لازم يتنازل، وإلا هيتم القبض عليك من خلال وزارة الداخلية. وكمان بيديك رقم الشخص اللي عامل فيك البلاغ ده، وبيقول لك تواصل معاه علشان يتنازل عن البلاغ ده خلال نص ساعة. فانت لما بتكلم الشخص ده بيطلب منك فلوس، وفي الغالب بتلاقيها واحدة ست علشان يرضى يتنازل عنك. فالرسالة دي يا جماعة فيك او نصب. اي حد بتجيله رسالة زي دي، زي اللي ظهر امامك على الشاشة، يا ريت ما نصدقهاش وما تعملش فيها اي حاجة، لانها عبارة عن نصبايا. تمام كده. بالنسبة للنقطة دي انا كان لازم يعني اوضح لكم حاجه زي كده، لانها حصلت مع اكثر من مقيم الايام اللي فاتت داخل المملكه، وللاسف الناس بتدفع مبالغ محترمه لانها داخله في قصه تحرش وحاجه زي كده، فالناس بتقلق، فبالتالي يروح دافع الفلوس دي وفي الاخر بتطلع نصبايا. ده كده بالنسبه للنقطه دي. طب النقطه الثانيه، تعالوا بقى نعرف الجنسيات اللي تم استثنائها والسماح لها بالبقاء في المملكه خلال موسم الحج حتى بعد 18 ابريل. الجنسيات دي يا جماعة هي اليمن وسوريا والسودان، وبيتم التمديد ليهم حسب تأشيرة كل واحد. يعني اللي تأشيرته كانت طالعه له إقامة في المملكة 90 يوم هيمدد ب 90 يوم، واللي إقامته كانت طالعة 60 يوم هيمدد 60 يوم، واللي إقامته في المملكة كانت طالعة ب 30 يوم هيمدد 30 يوم. ده بالنسبة للجنسيات الثلاثة اللي احنا قلنا عليهم، اليمن وسوريا والسودان. أما الجنسية اللي بيتم التمديد ليهم حسب ظروف كل حالة هي الجنسية المصرية. يعني في حالات بيتم التمديد ليها بعد 18 ابريل، ولكن بتبقى الحالات معينة وبيكون رافع بعض الوثائق في طلب تواصل، والعذر ده بتقبله الجوازات السعودية، فعشان كده بيتم التمديد ليهم والسماح لهم بالبقاء في المملكة. زي مثلا وجود حالة مرضية او اي حاجة اخرى، العذر ده بتقبله الجوازات السعودية. وان شاء الله الايام اللي جايه باذن الله هيتم فتح التمديد للجنسيه المصريه والجنسيات الاخرى، او في احتمال تاني ان هم هيمدد مهله المغادره بدون غرامه لمده 15 يوم كمان، بدل ما هيكون اخرها 18 ابريل هيقول لك اخرها اول شهر 5. تمام كده بالنسبه للنقطه دي. كده يبقى احنا خلصنا فيديو النهارده. اذا عجبك ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.